دعونا نقدم تصفيقا حارا لربنا يسوع. أحبائي الأعزاء، قمنا بمجموعة من المؤتمرات في هذه الأيام، ولا أعتقد أنني رأيت مثل هذه الخدمات الحماسية سابقا. أعطانا الله الكثير من الرسائل العظيمة خلال هذه المؤتمرات، وصنع الكثير من المعجزات المميزة. يبدو أن لدي موهبة العيش كالطير، أسافر إلى جميع أنحاء العالم وأبشر الناس. هناك خدمات قمت بها مؤخرا في ولاية ريو دي جانيرو، حيث رأيت الجميع يشفى ماء بالماء. لقد ذهلت فعلا. صنع الرب الكثير من الأشياء العظيمة. لست لأنني أفضل من أي شخص آخر أو لأنني أنا أشفي الناس، لا، في الواقع إنه الرب يسوع. لكنني سعيد حقا لأن الرب قد سمح لي أن أظهر كلمته المقدسة وأنقلها لهم كي يحدث كما قال الرب يسوع: وتعرفون الحق والحق يحرركم. بدأ الناس يفهمون أنه علينا أن نتبع كلمة الرب يسوع كي نكون تلاميذا حقيقيين للرب، وهكذا نعرف الحق والحق يحررنا. آمل حقا أن يكون برنامجنا اليوم إعلانا عن حقيقة الرب الإله لأولئك الذين في المنازل. لا يهم ما هي المشكلة، بل المهم أن تؤمن. قد نكون بعيدين عن بعضنا جغرافيا، ولكننا ليس كذلك روحيا، فنحن معا في محضر الله، وسيباركنا جميعا بكل تأكيد باسم الرب يسوع. دعونا نصنع الخير كلما وجدنا فرصة لذلك، وإلا لن يكون لدينا فرصة أخرى. ليس علينا أن نتجاوز أنفسنا، والعمل لا يعني أن نتجاوز أنفسنا قط. الكسل هو التجاوز في واقع الأمر، لأن الكسل لم يبرمج من الله. قال يسوع: اذهبوا، وأعطانا القوة التي نحتاجها، وهو يعطينا الإلهام أيضا. تحدثت عن رسالة أفسس، وأود أن أتكلم اليوم عن الإصحاح الثاني، وهو أحد الإصحاحات الهامة. لماذا؟ يتناول 3 بركات نلناها جميعنا عندما مات الرب يسوع على الصليب. أولا، نحن جميعا متنا في آدم، الموت الروحي، أي الانفصال عن الله، وهذا حدث للجنس البشري بأكمله. وفي بعض الحالات يكون الانفصال عظيما لدرجة أن الناس لا يشعرون حتى بالرغبة في التحدث إلى الرب. هيمنت عليهم قوى الشر. يقول الإنجيل: إذ هم مظلمو الفكر، أي أنهم يعيشون في الظلمة وقد سيطرت عليهم تماما، لا يشعرون بالرغبة في طلب الرب. وهناك أكثر من ذلك، سيعاقبون بهلاك أبدي. لكن الأمر يتغير إن آمنوا بكلمة الإنجيل المقدس. أفسس الإصحاح الثاني: وأنتم إذ كنتم أمواتا بالذنوب والخطايا التي سلكتم فيها قبلا حسب دهر هذا العالم، حسب رئيس سلطان الهواء، الروح الذي يعمل الآن في أبناء المعصية. هذا أكثر خطورة مما كنا نظن. عندما يسمع شخص ما الإنجيل ويختار عدم الإيمان به، ينفصل تماما عن الله، لأن ذهنه قد أظلم. التي سلكتم فيها قبلا حسب دهر هذا العالم. سلم هذا العالم لأيدي الشيطان. هناك بعض الأشياء التي تظهر من وقت لآخر يمكنها أن تحطمنا وتدمر المجتمع. إمبراطوريات عظمى سقطت عندما فتحت بلادها للفساد، عندما رفضت الاستماع لكلمة الرب. يتصرف الناس بذات الطريقة اليوم، ولذلك فإن مسار هذا العالم قد أخذ العديد من الناس إلى حالات محرجة ومهينة. يتابع الرسول بولس حسب رئيس سلطان الهواء. يشير هذا المقطع إلى العدو، إلى الشيطان الذي وراء كل هذه الأشياء، هذه البدع التي تحدث والتي تجعل الناس في مواقف محرجة في وقت لاحق. هناك بدعة الوشم، والتي لها صلة بهذا الشر. يغطي الأشخاص أجسادهم بالوشم. أحيانا عندما يخلعون قمصانهم تندهش لفعل ذلك، ويستمر ذلك الوشم إلى الأبد. من الصعب إزالته. أنا عدت إلى ساو باولو أمس، ورأيت شابا قويا جدا يلبس قميصا ضيقا كقمصان الرياضيين لنتمكن من رؤية ذراعيه القوية التي يغطيها بالوشم. ولكن بالنسبة له هذا أمر عظيم ورائع. لا أفهم ذلك.
هذا يحدث لأن أمير الظلام أمرهم بالقيام بذلك، ولكن هناك أشخاص آخرين يقتلون أنفسهم يستخدمون المخدرات ويعرفون ذلك، ولكن ماذا يمكنني أن أفعل حيال هذا؟ يقولون إنه قدري. آخرون يقتلون أنفسهم بسبب الدعارة، والبعض الآخر على وشك أن يقبض عليه من السلطات، وفي النهاية سيدفعون ثمنا باهظا جدا في السجن. إن أمير الظلام لا يريد لأي شخص أن يشعر بالرضا، شرير ولديه أفكار قذرة، قادر على فعل جميع أنواع السحر، وهو يقوم بأمور لا يحبذها فقط ليقع الناس بين يديه ويفرح بذلك لاحقا. هذا محزن جدا. لا أقصد الشخص الذي يفرح، بل العدو الشيطان، لأنه سيسيطر على الناس إلى الأبد. ما يحزن أن بعض الناس الذين كانوا مستنيرين في الماضي يسمحون لأنفسهم بأن يخدعوا من العدو. لا أعرف، كما لو كانوا ضعفاء في عقولهم، مثل أولئك الذين يحبون اللعب على حافة مبنى عال جدا يلعبون بأرواحهم. أنا أحب الصيد، فعلت ذلك مرتين، وناداني صديقي إذ كان على رأس صخرة ومن الصعب حقا الوصول إليه، لكنه وقف في أسوأ مكان. حدث هذا في ريو دي جانيرو منذ مدة. أمسك الصنارة ولوح بها، وبعد ذلك لا أستطيع حتى تقليده لأنني قد أسقط، لكنه كان يقف تماما هكذا. نظرت وقلت يا يسوع، كان على مقربة من السقوط والموت. في الواقع هناك شيئان رهيبان، أني سأراه يموت ولا أستطيع أن أفعل شيء، ويمكن أن أتهم في الواقع بدفعه من الصخرة. قلت له يا صديقي، هذه المرة الأخيرة، وهذا ليس شيء أكثر أو أقل من رئيس سلطان الهواء، هو من يقنع الناس لاتخاذ قرارات سيئة، والناس يعرفون هذا لكنهم يفعلون ذلك. الروح الذي يعمل الآن في أبناء المعصية، الذي نحن أيضا جميعا تصرفنا قبلا بينهم في شهوات جسدنا، عاملين مشيئات الجسد والأفكار، وكنا بالطبيعة أبناء الغضب كالباقين أيضا. الآن هناك آية رائعة، العدد 4: الله الذي هو غني في الرحمة. أيا كان ما تفكر به في الرب، فكر في أنه شخص غني جدا، شخص رحمته لا حدود لها. الرب لا يريد لأي شخص أن ينجرف، الرب يريد أسوأ اللصوص أن يصبحوا قديسين، يريد تغيير أكثر الناس شرا، من تسيطر عليهم قوى الشر تماما. سيغيرهم الرب إلى أشخاص صالحين، هم بحاجة فقط لأن يرغبوا بذلك من أجل محبته الكثيرة التي أحبنا بها. فإذا هناك شيئان هامان هنا، الرب غني في الرحمة، ولديه محبة كبيرة لنا جميعا، ونحن أموات بالخطايا أحيانا مع المسيح. لذلك في هذه الأيام لا أحد بحاجة أن يستمع إلى العدو، أعني البشرية عامة، بغض النظر من هو الشخص. إنهم على قيد الحياة بفضل الرب، لكنهم يحتاجون أن يأخذوا مكانتهم في البركة، تماما كما يحدث في بلدنا. عندما تقطع عمرا معينا يمكنك أن تصوت لشخص ما أو يصوت لك، لكنهم بحاجة إلى التسجيل. إذا ذهبت فجأة وقلت لقد جئت إلى هنا لأترشح، لن يصوتوا لك. هناك أشخاص لن يمارسوا حقهم ويمكنهم أن يترشحوا أيضا. نحن بحاجة إلى أشخاص طيبين. الآن ما هي الكلمة المقدسة التي يقولها الرب لنا؟ هذه الكلمة توجهنا، تقول نحن أحياء بالمسيح. والآن إذا فعل الرب ذلك لي مسبقا، وإذا كنت أعرف نفسي جيدا وأعرف ماذا يحدث في روحي ونفسي وشخصيتي، وأن هناك شيء يجعلني أفعل شيئا لا أريده، علي أن أصلي أحيانا مع المسيح. إذن مع المسيح وليس بشكل منفصل، ولكن إن كان يسوع حيا كما هو في الحقيقة، فأنا وأنت وأولئك الذين في المنزل الآن ويعيشون حياة إجرامية كلنا أحياء. ماذا يجب أن تفعل؟
عليك أن تسعى إلى البركة. لماذا يجب أن تعيش حسب دهر هذا العالم، حسب روح المعصية، حسب إرادة الشيطان، بينما تستطيع أن تصبح بركة عظيمة في محضر الرب يسوع؟ الرب يريد منك أن تكون تلك البركة، لذلك عليك أن تطلبه، وسيعطيك بوفرة باسم يسوع المسيح. وأقامنا معه. هذه هي البركة الثانية. عندما قام يسوع من الأموات أقامنا أيضا. هذه هي الإمكانات التي كنت أتحدث عنها. تحتاجون فقط إلى الإيمان وستنالوا الخلاص. لن تهيمن عليكم قوى الظلام بعد الآن. أحييت وقمت معه. أنت في الحياة وتحتاج فقط أن تولد من الله، تماما مثل الأطفال. بمجرد أن يولدوا يصبحون أناسا مثلنا تماما. قبل ذلك كانوا أجنة، وعندما ولدوا صاروا أناسا مثلنا. يحتاجون إلى الاحترام والرعاية ليصبحوا بركة حقيقية أيضا. هذا ما يتحدث عنه الرب. أنت وأنا جميعنا قد أحيينا وقمنا. وهناك البركة الثالثة، حيث يجب علينا جميعا أن نقف ونفكر: هذا عظيم يا رب. وأجلسنا معه في السماويات في المسيح يسوع. سلطاننا يمكن العثور عليه في أي مكان روحي، في ملكوت الله وفي مملكة الظلام. في اللحظة التي نقوم فيها ونقول: أنتهرك يا روح المرض، أطردك يا روح الخطية، يا روح الخداع، لن يكون لك سيادة علي. في تلك اللحظة يعلن سلطاننا. لقد أعطينا 3 بركات: أحيينا وقمنا وجلسنا في السماويات حيث يجلس الرب يسوع، ولدينا السلطان حتى في أسفل الجحيم. لقد أعطينا سلطانا في السماوات والأرض، وأينما كان الشيطان يمكننا أن نبطل أعماله وننال كل بركات الرب في اسم يسوع المسيح. أخوتي، الرب فعل تلك الأمور لكم ولي، وعدم الاستفادة من هذا الأمر هو الشيء الأكثر غباء في هذا العالم، لأن الله كان وسيكون دائما حاضرا من أجلكم. أخي، تمسك بمكانتك اليوم واطلب الرب بكل إيمان، وعندما تصلي تذكر أنك في معركة حقيقية، ولكنك المنتصر مسبقا، لأن الله أحياك وأقامك وأجلسك معه. أنت لا تحتاج حتى إلى الجلوس والتفكير. ربما أنت تمر بهذه المحنة الكبيرة وتظن أنك قد تخسر، لكن لن تخسر البتة، فالرب معك والنصر حليفك باسم الرب يسوع. اليوم هو يومنا جميعا لننظر إلى المسيح يسوع بهذه الطريقة. ما الذي يحدث في حياتك؟ ترسوارز، لدي طبيعة شريرة جدا، أناني كثيرا، كل شيء يدور حولي من أجلي فقط، أنا جشع للغاية، طماع هكذا. أحبائي، كل هذه الأمور هي من دهر هذا العالم وحسب رئيس سلطان الهوى، وليس عليك إخضاع نفسك لقوى الظلام بعد الآن. لقد أصبحت سيدا على قوى الظلام. قال يسوع: ها أنا أعطيكم سلطانا لتدوسوا الحياة والعقارب، ولكن الحياة والعقارب ستؤذيني، لا شيء يؤذيك على الإطلاق. نحن تماما كما قال الرب لنا، ولكن فقط آمن بذلك. إن كنا لا نؤمن كل شيء سيبدو مستحيلا وكأنه خيال. لهذا بالضبط علينا التخلي عن الأشياء التي اختلقها الإنسان ونتعلم كل شيء عن الحق. وتعرفون الحق، هذه هي الحقيقة، إذا سأتمسك بها. وفي اللحظة التي تقرر فيها اتخاذ موقعك، كل ما كان يؤخرك في حياتك ويمنعك من التحرك سيفقد قوته وستحقق انتصارا عظيما. هكذا مكتوب: ولكننا في هذه جميعها يعظم انتصارنا بالذي أحبنا، سفك دمه لأجلنا، أعطانا اسمه، منحنا مسحته. ليس علينا أن نخضع أنفسنا لأي شيء بعد الآن، لأي شيء يأتي من العدو. واشكروا الرب لذلك. افتحوا أعينكم فالرب يكلمكم، له وحده كل كرامة ومجد. آمين. دعونا نصلي الآن. يا رب، نحن نتخذ مكانتنا وننظر إلى أنفسنا الآن، ويمكننا أن نرى ما كان يعيقنا، ذلك الروح الشرير الذي كان يسود علينا في الماضي ويمنعنا من التحرك.
جلب لنا الفقر والمشاكل المادية وعدم النجاح في حياتنا المهنية، في زواجنا وعائلاتنا، في المجتمع. يا رب، في كل هذه الأمور نحن سنستمر في أن نكون أعظم من منتصرين. إني أصلي من أجل كل هؤلاء الأخوة الذين يسألون البركة الآن، وليس فقط أصلي من أجلهم، لكنني أتحد معهم في جهادهم ضد قوى الشر التي تسيطر عليهم، وأقول: أيها العدو، قد انتهى، خذ كل ما هو لك وتراجع. وأنت أيها الشيطان الذي في فقرة من العمود الفقري في الجانب الأيسر من ذلك الشخص، وهو يعلم أنني أتحدث إليه، اترك هذا المكان على الفور، اتركه وخذ الفتق معك، اتركهم الآن وخذ التهاب المفاصل، آمرك خذ مرض القرحة الآن، الحساسية الغذائية التي تسبب الكثير من المتاعب لهؤلاء الناس. يا رب، أنا أبطل كل القوى الشريرة وأقول: اذهبي بعيدا، انطرحي بعيدا باسم الرب يسوع. كل مرض فليذهب الآن، الاضطراب النفسي، الإغراء والوهن الأخلاقي، أنا أحرر هؤلاء الناس باسم ربنا يسوع المسيح. والجميع فليقل: شكرا لك أيها الرب، مجدا لك يا إلهنا الحي، مبارك اسمك. والآن لننتقل إلى فقرة دراما الحياة الحقيقية. كنت في المنزل أقوم بأعمالي وهناك سلالم للنزول إلى الطابق السفلي، ولم أستطع أن أرى بوضوح وسقطت. لقد مضى 10 سنوات حتى الآن. احتاجت لعملية جراحية في قدمها ووضعوا لها دبابيس ومسامير. خضعت لعملية جراحية في قدمي وكان كل شيء بخير، ولكن كان لدي ألم في ركبتي خلال هذه السنوات ال10. كانت بحاجة لاستخدام العكاز دائما. أولا كنت بحاجة إلى استخدام عكازين ثم واحد، وكان علي القيام بالعلاج الفيزيائي لبقية حياتي والاستمرار بالمشي مع العكاز. لم تكن تستريح على الإطلاق، كانت تعمل كممرضة، لكن بعد ذلك لم تستطع العودة إلى العمل مرة أخرى، ففي كثير من الأحيان كانت تسقط، وكان علي حملها لأنها ستسقط على الأرض وتتأذى. لقد مضى 30 عاماً على إيماني. أنا من طائفة مختلفة لكن لم أشفى. كان علي استخدام العكاز طوال الوقت. كنت أمازح الأخوات وأقول: أعتقد أنني سأموت مع العكاز في يدي. وأخي قد تغير مؤخراً، لديه الكثير من الإيمان، إنه يشاهد برنامج الإيمان طوال الوقت. بدأت بمشاهدة برنامج الإيمان في الصباح الباكر، وشاهدته في 2 والرابعة والسادسة صباحاً. لم أكن أنام، فعلت ذلك لعدة أشهر. شعرت بالغضب لأنني أردت النوم، ولكنني أسمعه يشاهد البرنامج طوال الوقت، لذلك شعرت وكأنني أشاهده أيضاً. أصبحت مهتمة شيئاً فشيئاً، ثم جاءت لمشاهدة البرنامج معي. وصلنا لقرار معاً وكل شيء حدث. قرر كل من الأخ والأخت معاً أن يصبحا كفيلين لبرنامج الإيمان. وبالطبع قررنا كفالة الخدمة، وكل شيء كان بخير. الشكر للرب أنني رأيت إعلاناً أن دكتور سواريز سيأتي إلى المدينة، ولكن لم أذهب إلى هناك بالإيمان. كنت في الواقع تواقع للقاء الدكتور سواريز، ولكن عندما عاد دكتور سواريز الأسبوع الماضي قلت لنفسي: هذه المرة سأحصل على الشفاء. ذهبت تانيا إلى الاجتماع الذي عقده الدكتور سواريز في مدينة كوريتشيبا في 4 من آب عام 2014، وتحدث فريقنا إليها عند المدخل. ما الذي تنتظرينه اليوم؟ حسناً، آمل أن أستطيع التخلص من العكاز. لم تستطيع المشي دون عكاز؟ لا أستطيع، ولكن أؤمن أن اليوم هو يوم الشفاء. وفي الواقع نالت الشفاء في ذات اليوم. عندما صلى شعرت وكأنني كنت أمشي على الغيوم. شعرت بخفة. ما اسمك؟ تانيا أندراجي. أنا من ريو جراندي دو سول. هل كنت تمشين بواسطة العكاز؟ نعم، مع العكاز. 10 سنوات؟ 10 سنوات. أرنا كيف كنت تمشين؟ كيف كانت حياتك؟ بهذه الطريقة، لأنني اضطررت إلى استخدام عكازي في كل شيء. كان يمكن أن تسقطي في أي وقت. كنت أسقط. ماذا شعرت خلال الصلاة؟ شعرت أن اليوم هو يوم الشفاء، لأنني تركت المنزل مع كثير من الإيمان. المجد للرب. انتظري لحظة. اسمك تانيا. امشي بشكل طبيعي باسم يسوع.
جئت من ريو جراندي دو سول، جئت من بورتو أليغري. وقال: هل أنت من هناك؟ اذهبي تانيا وعودي مشيا إلى المنزل. مع بركة الرب. ذهبت إلى المنزل وكنت سعيدة جدا في ذلك اليوم. لم أستطع النوم في تلك الليلة. شاهدت برنامج الإيمان في الصباح مرة أخرى. إن لم يكن لديك إيمان بالرب فأنت لا أحد. تغيرت حياتي لأنني لا أعتمد على أخي كثيرا بعد الآن. من الآن هي تستطيع القيام بأشياء لم تتمكن من القيام بها من قبل. لقد شفيت باسم الرب يسوع. نشكر الرب على شفاء أختي تانيا من خلال الدكتور سواريز. تخلصت من العكاز. يا يسوع أنت رائع. أحبائي، سوف أكون واعظا سيئا إذا أخذت المجد لنفسي. حسنا، لنضع التواضع جانبا. الرب يستخدمني حقا. أنا رجل قوي. لا، ليس هكذا. الرب قوي. وإذا كنت أحصل على بعض النتائج الجيدة لأن الله استخدمني كي يجعل الناس أقرب إلى الرب يسوع. ضعوا هذا في قلوبكم. تذكروا أن الله أحيانا وأقامنا وأجلسنا معه في السماويات. فماذا نحتاج أيضا؟ في المزمور 116 الآية 3: اكتنفتني حبال الموت، كبت ضيقا وحزنا. ولكن بعد ذلك الآية التالية يقول: وباسم الرب دعوت، يا رب نجي نفسي. الدعوة باسم الرب أي المطالبة بما هو مكتوب في الكتاب المقدس. لا يهم ما نوع المشكلة التي لديك، فإلهنا حقيقي ومستحق، ويستحق ماء بالماء. أما العدو فلا يستحق شيئا. يقول الرب بوضوح في كلمته المقدسة أنه قد أحيانا، فنحن الآن لدينا حياة جديدة. الآن نحن بحاجة للتمسك بمكانتنا. إن كان هناك حق ما فهو لا قيمة له إن لم تطالب به. فالحق الذي لا يطالب به ليس موجودا، فعليك أن تسعى إليه، وقد دفع الرب ثمن ذلك. لذا طالب بحقك اليوم. ما الذي يزعجك؟ أين هي حبال الموت التي اكتنفتك؟ أفي حياتك المالية أم في زواجك؟ تمسك بالبركة لأن لديك الحق في ذلك اليوم باسم الرب يسوع. والآن إلى فقرة السؤال والجواب. هل يمكن أن نصدق الأشياء التي فكر فيها الفلاسفة؟ أنت تبدو صغيرا وتفكر بالفلاسفة. الفلاسفة عادة يكونون أشخاصا جيدين، لكن بعضهم اتبع الطريق الخاطئ للأسف، مثل نيتشه الذي قال أن الله ميت. يا له من خطأ جسيم. لقد أمات نفسه في الواقع ولن يكون مرجعا للناس. الفلاسفة يتحدثون عن أمور العقل. ليس لدي أي شيء ضدهم. أنا رجل علم أحب العلوم، لكنها تشمل فقط عالم العقل. نحن نتحدث عن الأمور الأبدية في كلمة الرب. يجب أن تؤمن تماما بالأمور التي يقولها الرب. هذه هي الفلسفة الحقيقية التي لا يمكن أن تخطئ أبدا وتأتي لنا بالسعادة. إلى السؤال الثاني. دكتور سوارز، هل من الخطأ أن نسأل الرب أن يحررنا من الخطية؟ لا، أنت لديك الحق تماما في ذلك، لأن الخطية منتشرة في كل مكان. إذا أعطيت نعمة بعدم رؤية الخطية ولا الشعور بها وعدم التعثر بها، يجب أن تمضي في الحياة ورأسك مرفوع عاليا. قال يسوع في الصلاة التي علينا أن نصليها: لا تدخلنا في تجربة. التجارب هي الباب الذي سيأخذنا إلى الخطية. هناك حيث يبدأ كل شيء. يعطيه لنا الشيطان مثل الطعم. أنا أحب ذلك، وسيكون سما خالصا. من الأفضل أن نطلب التحرير من الخطية. إلى فقرة افتح قلبك. دكتور سواريز، أعلم أنني كنت مخطئا أمام الرب، ولكنني قمت بالتغيير، ومع ذلك يبدو أن الرب لا يبدي اهتماما لمشاكلي. أنا أشعر بالحرج من الخروج إلى الشارع والذهاب إلى الكنيسة. كل شيء يحاصرني. لقد كنت أبكي طلبا للمساعدة. دكتور سواريز، صل من أجلي حتى أستطيع أن أشهد على انتصاري. أنت لا تحتاج لأي صلاة. ما تحتاجه حقا هو أن تفعل ما تظن أن الرب لا يفعله لك. فإن كنت تؤمن أن الرب لا يهتم بذلك، إنه عكس ذلك تماما. أنت الشخص الذي لا يعير أي اهتمام إلى الكلمة المقدسة. يجب أن تتذكر ما هو مكتوب في روميا الإصحاح 13 العدد 8: لا تكونوا مديونين لأحد بشيء، ثم لن يأتي أحد إلى بابك. علينا أن نعيش وفقا لإمكانياتنا فقط. أحبائي، حتى لو أتى وقت لن تأكل فيه سوى الحبوب والطحين،
افعل هذا لفترة من الوقت واشكر الرب واطلب منه أن يباركك، ولكن قل: لن أغرق نفسي بالديون، سأتوقف عن شراء الأشياء التي لا أستطيع شراءها. علينا أن نأخذ بالاعتبار أين تعمل. في هذا المكان لكنني أكسب القليل، ولكن هل يمكن أن أزدهر؟ هل أفعل شيئا لأنمو أكثر؟ حسنا، أستطيع أن أفعل ذلك، لدي الإمكانيات، لذلك أنا أعمل على هذا وذاك. إذا كان رئيسي لا يرى ذلك، حينها الرب سيعطيني وظيفة أخرى. لذلك لا تكونوا مديونين لأحد، لأنه عندما يحاول الناس تسوية ديونهم سيقعون في ورطة وسيذهبون إلى البنك ويطلبون المال. لنفترض أنهم مديونون ب10,000 فيطلبون 10,000 ويحصلون عليها، لكنهم في نهاية المطاف سيدفعون 15,000، وهكذا ستزداد ديونهم. وإذا كانوا لا يستطيعون تحمل ذلك سيطلبون المزيد من المال، وهكذا يصبح الدين أكبر مرة أخرى. وأخيرا في يوم واحد كل شيء ينهار تماما، وقد ينتهي بهم المطاف إلى الخطية. لقد قال الرب: لا تكونوا مديونين لأحد بشيء. انتبهوا لما يقوله الرب الإله. ساعدني يا إلهي، أريد أن أتبع ما تقوله كلمتك المقدسة. أحبائي، الرب أبانا وسيساعدنا بالتأكيد. قال المزمور: اكتنفتني حبال الموت، كابدت ضيقا وحزنا. والآن ما يحدث لك هو بسبب حبال الموت والجحيم، بسبب قوى العدو التي تقيدك. الآن عليك أن توقف التفكير أن الرب لا يولي اهتماما لك بعد الآن. أنت تعرف ما عليك فعله. انسى كل شيء كنت تعرفه وفعلته، كل ما لم يجلب لك أي نتائج. افعل ما يقوله الرب. انسى كل شيء آخر وقل: سأتبع الرب يسوع. لا تكونوا مديونين لأحد بشيء. عش حياتك بشكل طبيعي وستتجاوز كل أزمة. دعونا نصلي. يا رب، برنامجنا على وشك الانتهاء، والآن أريد أن أطلب البركة لكل من هم كهذا الرجل، وهم محاطون تماما بحبال الموت بسبب الديون التي تتراكم. الآن أبطل هذا العمل الشرير وأقول: ارحل الآن واترك هؤلاء الناس باسم الرب يسوع. لك وحدك كل شكر وكرامة إلى أبد الآبدين. آمين.